عليكم حبابنا وجيراننا وكاع les clients تاعنا، toujours معكم Galaxy Kids. خاوتنا Galaxy اليوم راه دخل لكم rivage جديد في ال survêt garçon fille. دوك ندخلوا للمحل. ما شاء الله عندنا فايته 30 موديل في ال survêt، قاعد كاع collection جديدة خاوتنا. عندنا في ال PSG هكا كل موديل انا نوريكم فيه، ومن بعد نعاودو نديرو لكم فيديو اللي نديطايو لكم ب les couleurs وب les tailles ولوخ. كل موديل فيه 3 couleurs 4 couleurs. هاي لك عندنا في ال Boss هكا، عندنا في Sergio Tacchini Lacoste محبوبة الجماهير هذه، عندنا في ال Nike وال Boss و Sergio Tacchini la qualité في ال piqué، عندنا لاكوست هذه nouvelle collection تاني. عندنا المفاجأة هاي لك في 3 pièces في corner هذه، تجي فيها gilet، تجي 3 pièces فيها 4 couleurs تاني. عندنا هذه تجي 3 pièces ب la veste كاوي، هاوليك tissu في الوامبلي حاجة شابة. كاينة هذه deuxième modèle في تاع gilet foot corner. عندنا هذه تاع مارساي فيها les couleurs كاع شابين. Bon هذا juste vidéo باش نوري لكم السلعة اللي دخلت، ومن بعد نديطايو لكم بالحاجة. تسناونا فيديو ان شاء الله اللي راهو جاي نوريو لكم بالحاجة. Même تاع صغار رانا مدايرين لهم، جبنا لهم في 3 pièces حاجة شابة. هاهم ليك في الكاوي، هادو كاع يبداو من العامين حتى ل 16 سنة خاوتنا. كاين هكا تاني، هادي تجي 3 pièces في الوامبلي، فيها tricot manches longues لداخل، هاليك Gucci imprimé لداخل، تجي لهنا بال bande تاعها. كاين هذا في لاكوس في الارماني فيه ال Boss. عندنا موديل هذا في ال Champion، ها كيفاش يجي. وكاينه هادية في الباراشيت، راهي دايرة حاله هاد العام، la marque Herman Blin، هاي ليك فيها deux modèles. كاين هكا تاني في الارماني، عندنا في ال Adidas modèle ينسيك فيه خو. عندنا في ال coton تاني bien sûr، هامليك يجي sweat هكا كامل garçon. روحو لل fillettes، fillettes تحت تلف لكم، راح تتلف لكم موديل ما يشبه لخوه، couleur ما تشبه لختها. عندنا هكايا في 3 pièces تاني تجيب ال gilet fillettes. عندنا هكا 3 pièces ب la veste هادية وتجيب pull manches longues من الداخل. هامليك les couleurs كاع فيهم quatre couleurs. ال modèle اللي يعجبك capture d'écran، تواصلوا معنا في Viber ولا واتساب، livraison 58 ولاية. حنا ماذا بينا تشرفونا بالحضور في المحل bien sûr. هامليك les modèles تاع صغار bien sûr، هامليك هادو يبداو من عامين حتى 16 سنة. شوف la couleur هادي شحال شابة. بسم الله ما شاء الله، هاوليك موديل ما يشبه الاخر. Les tailles عندنا من 6 سنين حتى 16 سنة. كاين هادي في 3 pièces بال gilet تجي في ال coton حاجة شابه ثاني. هاوليك خاوتنا كيما قلنا لكم هذا vidéo juste باش نوري لكم nouvel arrivage. الفيديو الجاي ان شاء الله راح نديطايو لكم بالحاجة. مرحبا بكم، livraison toujours 58 ولاية. مرحبا بكم toujours Galaxy. Baskets fillettes هادو هما كاين deux modèles هكا في الاديداس، كاين اللي تجي هكا وكاين اللي تجي هكا. سومه طرية ما شاء الله، التماريه مع les survêts اللي عندنا. نروحو لل garçon، هاي لك كيفاش يجو les couleurs كاع شابين تاع sport حاجة شابه. كاينين بزاف سقساونا تاني على ال Air Force، هادي Air Jordan راهي دخلت بكاع les couleurs ديالها. نزيدو نروحو les pointures صغار، هادي تبدا من 21 حتى ل 28. هاي ليك كاين هكا في الاديداس حاجة خفافه التماريه مع les survêts اللي راهم عندنا داخل. في ال fillettes هاي ليك حاجة شابه في ال plat هادي، تجي confortable داخل. Les pointures فيها هادي من 31 حتى ل 35، والكتاكيت bien sûr. نزيدو نروحو لكم لهنا للبيجاما، عندنا في ال fillettes وعندنا في ال garçon. Les tailles خدمنا هاد العام حتى ل 18 سنه، même لي جايبين روحهم الله يبارك، رانا زدنا دخلنا قدهم. هامليك les modèles عندنا في البربي، هادي تجيب les boutons لهنايا، ها كيفاش تجي، tissu في ال coton، حاجة شابه، فيها quatre couleurs تاني. هاوليك موديل ما يشبه الخوه. deuxième modèle في البربي، هاو كيفاش يجي. عندنا هادي اللي تجي normal في الجامب، فيها حتى ل 18 سنه. كاين هادي في ال garçon، تبدا من العامين وطلع. عندنا هكايا هدايا tissu في ال piqué، كاين بزاف اللي يحبوا tissu هدايا، سومة دارت 145,000. هاي ليك عندنا بيجاما fillettes هنا تاني بورخ، سومة ما شاء الله 200,000 راح. هاي ليك فيها ثمانية les couleurs، les modèles différents. هامليك.